المشروع فيه 6 مواني، لكن الأولوية هتكون لمينا شرق بورسعيد ومينا العين السخنة. دول اللي هيبتدي فيهم التنفيذ فورا إن شاء الله. تكلفتهم قد إيه يا باشمهندس؟ يعني المواني عموما هتتكلف في الماستر بلان بتاعها هيكلف له حوالي 20 أو 25 مليار دولار للست مواني. للست مواني، لكن الجزء الأكبر من هذه التكلفة في شرق بورسعيد والعين السخنة. طيب بالنسبة للمناطق الصناعية؟ مناطق الصناعية عندنا مساحات ضخمة جدا، برضه في شرق بورسعيد والعين السخنة ومنطقة ناحية الإسماعيلية في الأنطرة. عندنا مساحات ضخمة تتعدى 100 كيلومتر مربع من مصطلحات صناعية محددة، وعملنا لها القطاعات الواعدة، وعملنا لها أيضا الماستر بلان التفصيلي ليها بالمرافق المطلوبة بالبنية التحتية المطلوبة. يعني الدراسات كلها الحقيقة الحمد لله منتهية، وهنعرض بعض نماذج الفرص الاستثمارية اللي هي ممكن تكون متاحة لبعض هذه المشروعات بكرة إن شاء الله. هيبقى في مناطق متخصصة، مناطق صناعية روسية، مناطق صناعية صينية؟ يعني موجود حاجة اسمها منطقة صينية في شمال غرب خليج السويس حاليا، دي فعلا موجودة دلوقتي. لكن يعني في مجموعة كبيرة من الشركات أو من التكتلات يعني بترغب انه يكون عندها مجموعه من المشروعات ايضا في هذه المنطقه، فهيبتدي نشوف يعني التفاصيل بقى المخطط العام معاهم ان شاء الله. الان بعد الانتهاء من المخطط اصبحت المشروعات واضحه المعالم تعرض على المستثمرين خلال هذا المؤتمر ولا فيما بعد المؤتمر؟ اكيد، يعني المؤتمر ده بدايه، يعني احنا الحقيقه بالنسبه لهذا المشروع لان هو لسه منتهي، فده بدايه طرح المشروع، تعرف عليه، لكن لازم هيستمر الترويج له فتره اللي جايه كتير قوي، وهيبقى عندنا مجموعه من الرود شوز او من العرض في الخارج او من المؤتمرات الاخرى هتبقى بتركز اساسا على هذا المشروع ان شاء الله. لما بنتكلم على المشروعات في المحور بشكل كلي، إجمالي الاستثمارات المتوقعة للمشروع كاملا، مشروع تنمية محور قناة السويس؟ شوف، المشروع بينتج عنه يعني مشروعات كثيرة جدا، فيعني الحساب التكلفة الاستثمارية يعني بيبقى في ناس بتتكلم عن 100 مليار دولار. ممكن نصل إلى كده. يعني احنا عندنا عشان نحقق البنية التحتية المطلوبة لهذا المشروع في مدة 15 سنة محتاجين حوالي 15 مليار دولار لوحدها، ده غير تطوير المواني اللي قلته لحضرتك، غير تطوير المناطق الصناعية برضو اللي اتكلمنا فيه. فأنا بتخيل إن شاء الله هذا المخطط يكتب له النجاح. احنا بنتكلم في الفترة من 2015 لغاية 2030 عندنا ما يتعدى ال 50 مليار دولار، قد نصل إلى 100 مليار دولار. يعني السقف الزمني للانتهاء من المشروع كمان 15 سنة 2030؟ لا، دي مرحلة من المراحل الرئيسية، مرحلة رئيسية اللي احنا مركزين عليها، اللي هي إن شاء الله لما تتحقق هيبقى في المرحلة الألتيميت بقى والكلية اللي هي 2050 إن شاء الله.